Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، راه نهضروا على هذا المروكي، ولكن نهضر على بعض الجزائريين. خوتي، والله غير صعيبه، bizarre. بعد تلقى ولد بلاد كي signaler لك القناة ولا ي signaler لك الفيديوهات، والله غير عيب. الصباح هذه والله signal او لي الفيديوهات نتاعي، والله لا عيب عليكم. هاي زوج جزائريين وواحد مروكي. خوتي، المروكي هذا خوتي، دقيقة تشوف هذا المروكي يسكن في الناظور، كاين بلاصة يسمونها الناظور. دقيقة تشوف، اصبر تشوف. هذا يسكن في الناظور، وزوز هادو خوتي جزائريين، خوتي جزائريين. والله كارثة، والله يعجز اللسان عن التعبير. جزائريين يخدموا معنا بعد في اليوتيوب خوتي، عندهم نفس المحتوى تاعي. والله غير عيب عليك. انا اللي على بالي باللي راك انت، على بالي باللي راك انت سمعت، يا العلون، انت كبير وما تحشمش ت signaler في الناس، لا عيب عليك. signal يتي لي انا الفيديوهات وزوز اخرين معايا حتى هما صحابي signaler عليه. والله غير عيب عليك، والله غير عيب عليك. هاي ما لقيتش واش راح نقول. انت وصاحبك هذاك اللي تدعى كي شغل تخدم انت وياه، والله غير عيب عليكم. اني نهضر عليك بعد انت، بعد اني نهضر عليك، فهمت يا النص طياب. والعلون الكبير هذاك حشم على روحك، عندك الولاد وكبير ودير خدمات نتاع النساء، حمام يمشي. والله غير عيب عليك. اخدم خدمتك صاحبي، ما تشغلش بالناس، خلي الناس تخدم. والله العالي العظيم خلي الناس تخدم، بالك هذا هو المصدر تاعهم تاع الرزق نتاعهم، بالك ما عرف كيفاه. والله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. جزائريين خوتي تلقاه ي signaler لك في القناة وما درتي له والو، هكاك فرات ما نعرف، حزن بغض غيره، ما فهمتش على واه. احشم على روحك، اخدم خدمتك واحشم على روحك. لو كان نمرض بك والله تروح بعد القناة نتاعك ما تزيدش تبان بعد. بصح حنا ولاد الحلال ما نديروش الحوايج هذو، ما فيناش القصايص تاع النساء هذو. خليك تخدم، ربي يعاونك يا راجل، بالك هذاك هو المصدر نتاعك تاع الرزق. هذه المهم خوتي، نروحوا مع بعضنا نشوفوا الفيديو هذا المروكي واش قال على الرئيس تبون، ونحط الفوتو نتاع الرئيس تبون. تفرج معايا الفيديو، ما تنساش دير abonner باش يلحقك جديد. تفرج معايا الفيديو. تصيفطوا من هنا صنوة بلاصة التبون فين هو؟ هذا هو التبون ديالكم. المغربي بصح راجل على الملك نتاعكم عمي تبون، والله غير راجل على الملك نتاعكم. مهما موش ديروا ما تطيحوش، ما تقللوش من قيمتنا. سمعت يا البرتوشي؟ ان شاء الله يلحق الفيديو هذا، وان شاء الله يلحق ال message باللي نتوما مهما واش ديروا ما تاثروش فينا. كملوا الفيديو. نتوما تهضروا على بلادنا في اللايفات وفي قنوات الصحافة بالسوء، نتقبلوها بالحق. نتوما ملي تشوفوا كلاشة زايدة كيعجبكم شي الحال، كتقولوا الماروكانيس كيأذيونا. اش مالك مالي فينا باش الله اعلم. على بالكم خوتي المغاربة اللي حب يبان ويطلع تراند ليه بالخفه ما يطولش، ي clasher الجزائر في من خربته في les Algériens. وعاش الشعب المغربي وعاش الجيش المغربي، واللي فات الشرطة يتهرسوا له الكلاو. هاي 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 ايوا يا حميد، وفين راك انت تمص مصيصه من هذا؟ المهم خوتي وصلنا نهاية الفيديو، ما تنساش دير j'aime commentaire وتخلي abonner باش يوصلك جديد، ونلحق message للعلون هذاك نقول له ما تزيدش ت signaler لي، بارك الله فيك. خاطر ماكشي لو كان نحطك في راسي نمرض بك نضيعك، وانت عندك الاولاد وبالك هذا مصدر تاع الرزق نتاعك، وحنا ماناش ولاد الحرام، حنا جزائريين نحبوا الخير. انا واحد من الناس نحب الخير للناس الكل. هذه والسلام عليكم.